طيب أعتقد يعني الناس محتاجة الأول نعمل تعارف، يعني تعرف إن تعرفنا على نفسك وعن دراستك للسينما وعن الكارير بتاعك السينمائي لغاية دلوقتي بشكل سريع كده موجز، ناخد فكرة كده ليه المشاهدين آه، مرة يتعرفوا على فيلمك وعليك. أوكي. طيب أنا صهيب قسم الباري، مخرج سوداني، آه، مخرج وثائقي، وبشتغل برضو على فيكشن لكن لسه يعني في علم الغيب. آم، درست السينما في باريس هنا، ده في جامعة باريس التامة. وصلت للسينما بعد فترة طويلة يعني بشكل مبكر شوية يعني، من سواء من ناحية المشاهدة ومن ناحية العمل يعني. درست ليسانس وماستر بتاع إخراج سينمائي. اوكي. ومشروعي الأول الطويل هو الحديث عن الأشجار أو التحدث عن الأشجار، في بعض الناس بيسموه كده وكده. اوكي. هو يعني في الأساس كان المشروع الأول المفروض يكون فيلم بتاع فيكشن، لكن كان في صعوبات شديدة يعني، انتصر الوثائق يعني. فما عارف أقول شنو ثاني. طيارة قبل كده، قبل الحديث عن الأشجار نعم. عملت أفلام. فيكشن أنا بعتبرها هي يعني زي ما بيقولوا كراسات التعلم يعني. اوكي. فبخفيها بشكل كبير. عملت برضه دوكيومنتريز قصيرة كلها، لكن الحديث عن الأشجار هو الطويل الأول يعني. كانت بتدور فين هذه الأفلام؟ شخصياتها، نعم. يعني الأفلام القصيرة أحداثها وشخصياتها كانوا بيدوروا فين؟ في السودان؟ في فرنسا هنا، اثنين. ده أيام يعني أيام التعليم بتاعي هنا، التعلم يعني. اوكي. فيهم قصير برضو، أو متوسط يعني 26 دقيقة في السودان. وأفلام قصيرة تانية يعني مشاريع تانية أنا ما بعتبرها بالكامل سينمائية يعني، برضو في السودان يعني. رجعت اوكي. السودان من 2015 واستقريت هناك يعني، بعد فترة طويلة كنت قاعد في فرنسا يعني. امتى بقى قررت تعمل الحديث عن الأشجار؟ الحديث عن الأشجار، القرار كان قبل البداية في العمل عليه يعني، من سنين طويلة كانت. انت يعني تعرف كان بعد الأربع شخصيات الشخص أيوة. الفيلم. بعرفهم من بدري جدا. اوكي. بعرفهم من اللحظة اللي رجعت فيها السودان، وأنا كنت يعني بعمل في الماستر بتاعي هنا، وكان مشروعي إنه أعمل فيلم بتاع فيكشن في السودان. فرجعت واكتشفت إني كنت حالم جدا يعني، يعني من غير تقديم تنازلات ضخمة اوكي. أخلاقية وسياسية وكده يعني، مستحيل إنه تقدر تعمل في الوقت ذاك يعني فيكشن في السودان. فكل المشروع مشى بشكل يعني من سيء لأسوأ. في النهاية تخليت عن المشروع بالكامل يعني. لكن لحسن الحظ انه قدرت اقابل يعني الاربعه، وهم كانوا برضو يعني ابراهيم شداد والطيب مهدي، يعني اخر واحد رجع السودان بعد غربه طويله زي ما بنشوف في الفيلم. وكانوا في اللحظه دي بيحاولوا يستعيدوا يعني البناء بتاع جماعه الفيلم السوداني يعني. اوكي. ويعني كانت هي لحظه فيها آه، كانت اللحظه بعد توقيع اتفاقيه السلام في السودان، بين الحكومه السودانيه والحركه الشعبيه. مم. كانت لحظه بتاعت ايهام بالحريه يعني. يعني مش لحظه حريه حقيقيه، لكن لحظه ايهام بالحريه يعني. فكان ايوه، بدات بعض المجموعات وكده تستعيد بشكل شجاع جدا، وفي نفس الوقت يعني حالم جدا. حسوا ان دي اللحظه المناسبه لاستعاده الجماعه بتاعتهم اللي هي كانت منعت في 89 يعني، في مم. اللحظه بتاعت الانقلاب يعني. و وكذلك استعاده العرض السينمائي يعني.
يعني لسه الأحلام كان واضح إنه ما في إمكانية بتاعت عمل أفلام، لكن على الأقل استعادة الاهتمام بالثقافة السينمائية وبالعرض وكده في السودان. فصاحبتهم دعوني طوالي على الأنشطة بتاعتهم اللي هي كان بدوا يعملوا عروض صغيرة صغيرة يعني في القرى حول الخرطوم وكده. وبالطبع كانت اسهل، يعني انك لما تعرض في قريه كان الحكايه اسهل، لانك ما بتتعرض يعني المساءله او طلب التصريحات او كده. فصاحبتهم لواحده من العروض دي، وهناك يعني ولدت الفكره بتاعت الفيلم نفسها يعني. في نفس الوقت تعرفت على افلامهم، لانه هم بالنسبه لنا احنا يعني كجيل ما ذهب بالسينما، يعني حرم من السينما في السودان لفتره طويله. هم كانوا اسماء، يعني بعرفهم كاسماء، عارف انه ابراهيم شداد وسليمان والطيب ومنار، هم الجيل الاول من المخرجين السودانيين اللي درسوا السينما برا وعادوا باحلام كبيره جدا، يعني لبناء سينما فنيه يعني تخرج من الاطار بتاع السيناريو بتاع الدوله. آه، ف لكن افلامهم كانت غير متوفره تماما يعني. فهم قدروا يوفروا لي بعض الافلام بتاعتهم وغرمت تماما بال... بالنوعيه والشجاعه، يعني الشجاعه بتاعت المحتوى والشكل وكده يعني. وهي برضه انتجت في ظروف قاسيه جدا، يعني الظروف القاسيه اصلا بتاعت السينما في السودان ما ابتدات مع وصول الجبهه الاسلاميه للحكم يعني، المهم اللي حتى من قبل. إنه الفترة اللي اتصور فيها الفيلم، لأنه عقب تصوير الفيلم حصل تغيرات كبيرة جدا في السودان. آه، مش عارف الفيلم ده اتصور امتى وانتهى امتى. ممكن يعني يفوتوا الأهمية بتاعت تصوير الفيلم، أو يفوتوا بعض الأشياء المتعلقة بالأحداث والدور. فإمتى ايوه، بالضبط هو ابتدى التصوير وانتهى إمتى؟ التصوير هو حصل على فترات متقطعه يعني. يعني حصل على فترات متقطعه. الجزء الاكبر من الفيلم اتصور في 2015، لكن استمر التصوير بشكل يعني متقطع في 2016 و2017 وحتى لكن يعني بشكل متقطع جدا بعديها. يمكن اكثر معظم التصويرات كانت في 2015. آم، أوكي. قبل أنت انتهيت من الفيلم ومونتاجه قبل الثورة، مش كده؟ ايوه، ايوه، قبل الثوره آه، تقريبا، يعني في نفس الوقت يعني. وكان اللمسات عرضه الاخيره كانت في نفس الوقت. كان عرضه الأول إمتى؟ كان عرضه الاول في برلين في فبراير 2019. أوكي. كانت الأحداث بالفعل يعني بتدور، مش كده؟ بداية ايوه، كانت اللحظه ايوه كانت الثورة. اللحظه الاقوى يعني. آه، الفيلم بيتتبع 4 من السينمائيين الرواد في السودان، اللي أفلامهم في السبعينات وفي الثمانينيات. هم درسوا السينما في السبعينيات وعملوا أفلام من السبعينيات والثمانينيات، وأفلامهم بعضها حصلوا على جوائز كبيرة في مهرجانات كبيرة. لكن بعد 1989 مع الانقلاب البشير، آه، السينما حاجات كتيرة يعني في البلد أصبحت مرفوضة. والسينما السودانية هم الصوت. بيجروه الحوار بتاع اللي هم بيجروه، إنه بيقولوا إن السينما السودانية لغاية 19 30 سنة تقريبا، يعني فترة حكم البشير ما كانش فيه سينما سودانية. هم
فضلوا عايشين في السودان في طول السنوات دي. لا، هاجر ابراهيم شداد هاجر يعني بعد ما تعرض للتضييق والاعتقال والفصل من العمل وكده، وكذلك الطيب مهدي هاجروا الاثنين يعني. ابراهيم شداد هاجر لمصر وبعدين لكندا اوكي. وقعد فتره طويله يعني، والطيب مهدي هاجر للسعوديه. ويعني سليمان ومنار هم اللي ما طلعوا يعني من السودان يعني، هم قعدوا. طبعا كان يعني مجبورين بانه يلقوا طرق بتاعت عيش مختلفه بعيده عن السينما تماما. منار لفتره طويله اختار الزراعه، مم. سليمان التدريس وكده يعني. لكن فضلت علاقتهم ببعض وعلاقتهم بالسينما والشغف اللي عندهم تجاه السينما فضل موجود، وده الشغف ده هو اللي خلاهم يتجمعوا مرة أخرى علشان يعملوا نادي سينما في السودان رغم كل الظروف السياسية والاجتماعية، رغم التضييق طبعا والصعوبات الكبيرة اللي كانوا بيعانوا منها، لكن أصروا إن هم يعملوا النادي وإن هم يعملوا بعض العروض. بنتتبع الأربعة في رحلتهم لعمل عروض مفتوحة في الهواء الطلق أولا، وفي إن هم يستأجروا قاعات عرض قديمة من اللي تم إغلاقها وتدميرها علشان يعملوا فيها عروض. وفي الآخر يعني بيتقال إيه إنه مفيش فايدة مفيش أمل، لأنه كانت الظروف في الآخر صعبة قوي. لكن في الوقت في رسالة تفاؤل رغم كل الظروف اللي بينتهي بيها الفيلم، إنه إحنا المتفائلين إحنا تفائلنا في أوقات كان يصعب فيها افضل جدا متفائلين. إن الناس تتفائل بنشوفها، أو هذا المعنى اللي بنستشفه من الفيلم هو بيتحقق على أرض الواقع بعد كده بشكل تلقائي جميل جدا. لكن بعيدا يعني عن الواقع والفيلم، هو الفيلم في حد ذاته فيلم سينمائي جميل جدا رائع. اللغة السينمائية فيه عالية جدا، كل العناصر تقريبا. فيلم يعيش سنوات وسنوات طويلة قادمة بغض النظر حتى عن الأحداث السياسية الله المهمة. يطمنك. الله يطمنك. شكرا. ده هو وده هم حقيقة. الفيلم نعم هو في داخل كونتكست، لكن انا يعني غير محبتهم للسينما يعني، وغير مواقفهم الانسانيه والسياسيه. بالنسبه لي يعني الحاجه اللي كانت مدهشه جدا انه التساؤل الاولي ده بتاع انهم كيف بيقدروا يعني يخلقوا الامل من العدم يعني بشكل يومي يعني. انا كنت رجعت السودان ومن تجربه اولى بتاعت محاوله عمل فيلم فيكشن فشلت. كنت اوريدي في حاله بتاعت احباط كبيره يعني. بالنسبه لي هم فلاسفه بتاعين امل يعني، او الفلاسفه بتاعين ياس، واحد من الاثنين يعني. دي الحاجه اللي انا حاولت اكثر حتى اكثر هي رساله حب بالطبع للسينما. لكن يعني بعتبر انه الفن غير منزه يعني السينما ليست فن نزيه كله يحتوي على كميه من الاشياء العظيمه جدا في تاريخها، ومن الاشياء السيئه جدا يعني تحتوي على كميه من العنصريه ومن التعالي ومن يعني الترويج لسيطره قوه على العالم وكده وعلى مصائر الشعوب يعني. فبالنسبه لي السينما
محبة السينما من خلال محبتهم هم، ومن خلال هي كيف أفلامهم اللي صنعوها. لكن برضو كل الأفلام والصور اللي ظلت رغبة، يعني التي محيت قبل أن اللي بيمنع من انه هو يقدر يعمل يعني. هم بالنسبه لي مصري، هم بالنسبه لي لغز، وبرضه في نفس الوقت يعني العلاقه معهم كانت علاقه عظيمه، وصارت صداقه عظيمه. يعني كان فيها دائما التعلم برضه بتاع انه كيف تتعامل بشكل انيق مع الامل ومع اليأس يعني. ما سامع. عايز اخد من الكلام اللي احنا قلناه عن انه فيلم سينمائيا بيتمتع بصفات سينمائية وعناصر سينمائية قوية جدا، وفي نفس الوقت هو فيلم وثائقي. والنوع الوثائقي عادة بيبقى في خلط بيحصل فيما يتعلق بالعمل الوثائقي ما بين البرنامج الوثائقي، ما بين البرنامج التلفزيوني، ما بين الفيلم الوثائقي اللي بيعتمد على الفويس اوفر وعلى المعلومات اللي بتبقى مكتوبة أو الشخصيات بتقولها مباشرة للكاميرا، وصولا إلى ما يعرف بالفيتشر دوكيومنتري أو الدوكيومنتري اللي بيستخدم عناصر الفيلم الروائي، لكن مع الحفاظ طبعا على الكونتنت أو المضمون الوثائقي داخل العمل، لكن هو بيبقى حر في استخدام عناصر الفيلم الروائي. واعتقد انه اذا احنا عايزين نشرح للناس ايه هو الفيلم الفيتشر دوكيومنتري وهو الفرق بين الفيلم الفني الوثائقي ما بين الفيلم الفيتشر دوكيومنتري اللي عادة ممكن مثلا يعرض في المهرجانات الفيلم الروائي جنبا الى جنب مع الافلام الروائيه، وبين افلام وثائقيه تانية بتبقى وثائقيه بحته تقريريه تماما، يمكن لا ينطبق عليها انها تعرض مع الافلام الروائيه، لانه بيبقى في صعوبه هنا في التحكيم وفي التناول هذه الاعمال، لانها مختلفه خالص جينيريك، يعني من ناحيه الجانر او من ناحيه النوع الفني. لكن احنا بنتابع المشاهده وكاننا امام فيلم روائي، كاننا ليه؟ لانه في اولا الشخصيات لا تتحدث الى الكاميرا مباشره ولا تحكي للكاميرا عن مشاكلها، ما فيش معلومات المعلومات اللي بتدور قدام الكاميرا بيتم يعني اضافتها على المشهد. احنا كل اللي بنستقبله من المشهد نفسه، مش من خارج المشهد. كمان استخدام المونتاج مثلا في يعني في سيكونس كامل كده، ده ممكن اخده على بعض اللي بيبقوا في استدار العرض القديم، بعدين الكاميرا تبتدي تبص على الشارع وبيحصل تقطيع بين اللقطات ما بين احد الشخصيات وهو بيبص على الشارع، وما بين الكاميرا وهي بتتلصص على الشارع وبتشوف البائع الجمل اللي هو صاحب الجمل في الشارع، وننتقل للجمل بيدخل السينما. ده مشهد طويل جدا، ما فيهوش ناس بتتكلم، ما فيهوش معلومات. من ناحيه الفيلم الوثائقي عاده بيقولوا بيحكي معلومات، ما فيهوش معلومات. سيكونس بيخلق احساس في حد ذاته، مش
لازم يبقى مرتبط مباشرة بالموضوع اللي بيتكلم، لكن هو أقرب زي عارة اللي بتدي الإحساس بتاع بديع، مم. جنب طبعا الإنتاج يعني. فممكن تشرح لنا شوية إيه الفرق بين الفيلم الوثائقي البحت وبين فيلمك أو بين هذا النوع من الأفلام الفنية؟ والله هي طبعا يعني هي موضوع كبيرة جدا، وموضوع يعني تخيل النقاد بيتكلموا عنها أحسن بكثير يعني. هو بشكل ما مرات كثير الناس كانوا بيسألوني يعني إنه إحنا شايفين إنه هو وثائقي، أو في ناس شايفين إنه روائي. زي ما أنت قلت يعني دائما بتكون سعادة كبيرة إنه الأفلام تعرض مع بعض يعني من غير التمييز. لابد من التمييز برضو يعني طبعا. لكن أنا بالنسبة لي هو فيلم لما أنا أحب أتهرب من الإجابة عن السؤال اللي هو ممكن يحتاج ل يعني أيام ويمكن دراسة حتى، يعني هو موضوع حتى بيتدرس يعني حول الفن. الفيلم الوثائقي يكون منفتح برضه على الفيكشن، أو بالنسبة لي أنا يعني على الفيكشن الموجود في الواقع يعني. كويس. زي ما قلت هو انا يعني ما بشوف انه في شكل وثائقي افضل من شكل وثائقي. انا عملت افلام برضو فيها هي انترفيو، فيها فويس اوفر، وفيها كل حاجه. بعتقد بس انه الموضوع هي اللي بتخليك لانه هل انا كنت عاوز احكي؟ هم في الاول كانوا متوقعين انه يعني مثلا هعمل فيلم، هيقعدوا هعمل معاهم انترفيوز وهنصور الاماكن وخلاص. يعني بالذات الطيب مهدي لانه اشتغل شغل بتاع تلفزيون كتير وكده، فكان بيتوقع دائما ان انا يعني وين الانترفيوز، احنا مش هنقعد احنا ليه. ف بتتسألنا واحنا نجاوب. بالظبط كده. لكن هو زي ما قلت لك يعني جبال انه ال ما كنت عاوز اعمل فيلم عنهم كامر انقضى في الماضي يعني. كويس. هو فيلم ليس عن تاريخ السينما السودانيه، لانه هم بيمثلوا المتمردين الاندر جراوند بتاع السينما السودانيه، هم بيمثلوا السينما السودانيه التي لم تكون حتى. كويس. يعني هي اللي كانت بصعوبات كبير. انا حواصل اعمل افلام وثائقيه بكل الاشكال بتاعتها، يعني بالاشكال بتاعت في مواضيع لابد بتفرض يعني تماما انه المشكله دائما في انه ما تعرف تختار الشكل الصحيح. كويس. او الشكل المناسب. في بعض هو الناس بيحاولوا سوري. يقال إنه كل فيلم هو اللي بيختار شكله، لكن المهم بالظبط إن كده. المخرج يعني بينصت جيدا لصوت الفيلم نفسه. بالظبط كده. انا بالنسبه لي هو ال السيناريو الاسوأ انه الشخص، الموضوع هو موضوع حياتي مهمه محتاج لمعلومات. لما اشاهد الفيلم واحس انه هو كله يعني الطاغي عليه والجانب السينمائي والصوره والفيجوال او كده، واطلع منه في حين انه انا دخلته لسبب الموضوع نفسه، انه الموضوع يعني مثلا مناهضه العنصريه اليوم مثلا. يعني اذا حضرت فيلم حاليا حكون عاوز اشوف فيلم زي 13 مثلا، بيسرد لي كل كيف تحولت العنصريه دي يعني لعنصريه ممنهجه، يعني كيف تحولت في امريكا لنظام دوله واستثمار في العنصريه وكل شيء. بكون محتاج للمعلومات، ما عاوز يعني فقط كلها تكون تامل. بنفس المستوى برضو اذا كان يعني اعتقد على الاربعه مثلا كنت حاكون مجحف جدا في حقهم اذا يعني حصرتهم فقط فيما انت. كويس. اللي حددته الاله السياسيه مش هم يعني. وما عكست يعني في عباره عظيمه بيقول ابراهيم، بيقول له ايوه احنا اذكى منهم
لكن هم اقوى مننا. فانا رغبتي كانت انه الذكاء ده، الروح الحيه دي، النموذج بتاع المقاومه، حتى لو خسرنا المعركه يعني كويس، بالفن، بالروح المحبه للحياه لكده كده، عشان يظهر ما كان الشكل المعلوماتي ممكن يعكس يعني. فهي اختيارات، انا بحترم كل الاشكال بتاعت يعني الافلام لما تكون الاختيار أتمنى يكون إن هو صحيح. مع شعار فلسفي كان ممكن نعم. يضيع إذا الفيلم اتعمل بطريقة تانية. هذا المعنى كان ممكن يضيع، إنه صحيح. رغم الهزائم المتتالية، رغم إن إحنا فعليا ما بنشوفش هم بينجحوا في إن هم يعملوا عرض متكامل واحد، باستثناء بعض العروض اللي هي مختلسة في بعض القرى والأماكن النائية. فهم رغم هذه الهزيمة إلا إن إحنا بنشوفهم كمنتصرين يعني. وده لأنه أنت بتتكلم هنا عن الروح بالضبط في كده. داخل هذه الشخصيات، مش عن الأخبار، مش عن المعلومات ايوه الخارجية. المعلومات الخارجية ممكن تبقى مضللة. فهنا هذا بالضبط النوع، كده. هذا الفيلم تحديدا هو بيتطلب هذا الشكل. زي ما أنت أشرت، ممكن لو أنا عايز أعمل فيلم تحليلي عن ظاهرة البطولة، تصبح ممنهجة ومؤسسية ونظامية، وأسرد تاريخها ووقائعها، فده محتاج فيلم بيعتمد هم يتكلموا بشكل مركز عن هذا الموضوع. إذا افترضنا إن أنا بعمل بعض المشاعر الفردية، وناس بتتكلم عن أزماتها الصغيرة أو أزماتها الشخصية مع العنصرية، هنا مش هيمشي، مش يعني لن يستقيم النوعين مع بعض. لا طبعا، لا هي كان مثال مستعجل شويه، هو طبعا هو مثال، يعني مثالي كان مستعجل شويه، لانه ممكن هو انا على ما اظن ان انا حواصل دائما اعمل افلام بالشكل ده كويس. يمكن برضو فيها جانب بتاع مذاق يعني شخصي او كده، او انه بالنسبه لي انا حقيقي ما قاعد امن شديد بالفاصل الكبير بين يعني بحس انه السينما التسجيليه في يعني مساحه الفن والتجريب والكده ما المفروض تتركها للسينما الروائيه يعني. يعني ما بحس انه التراجع الذاتي بتاع السينما الوثائقيه قدام السينما الروائيه هو حاجه كويسه يعني. يعني مرات كثيره بقول انه ليه يعني مثلا في المهرجانات ما عندهم مثلا الافلام الوثائقيه لا تنافس مثلا على جائزه الاخراج، في حين انه احنا بنقضي 4 سنين عذاب اخراج يعني. صحيح. يعني هو انت بشكل يومي انت بتكون شغال على البحث عن السرد بتاعك، عن تشكيله، عن تطويع الواقع، او انه الواقع بيطوعك، يعني هي صراع دايم وفني جدا وخلاق يعني. ف هو بالنسبه لي في النهايه انه يعني الفيلم الوثائقي هو الكونتراكت بتاعه مختلف من الفيلم الروائي، لانه انت يعني الشرط بتاع الصدق اللي بيوقع عليك اكبر بكثير. يعني ما مفروض تقوم يعني بالتزييف او وفي نفس الوقت لابد من انه يكون بالنسبه لي انا يعني هي في كلمه الحقيقه طبعا كلمه صعبه شويه يعني تعريفها يعني، لكن يعني مثلا بيكاسو كان بيقول انه سالوه الفن شنو يعني، فهو قال الفن هو كذبه تقول الحقيقه. كويس. انا بالنسبه لي هو ليس كذبه طبعا، لكن يعني هو يقول الحقيقه، لكن باي معنى. انا يعني من الافلام الوثائقيه بشاهد كل الانواع بتاعت الافلام، من الافلام السينما ديريكت، السينما المباشره يعني
بشاهد الفيري ميليتنت سينما. لكن بحس انه مرات كثيره انه يعني الافلام المفروض تتخلى، الافلام الوثائقيه تتخلى عن مساحات الخيال، يعني ما تتخلى بها تتركها للافلام الروائيه و... او تتخيل انه مثلا لانه الافلام الروائيه دائما البادجت بتاعتها اكبر او كده، يعني هي آم، امور الخيال وكده هي متروكه. لا، يعني الخيال هو هو واقع برضه يعني. انا اتكلمت كثير، انا عارف بقول في شنو. والحقيقة موضوع الفرق بين الأفلام الوثائقية والأفلام الروائية والتداخل اللي موجود على الساحة دلوقتي بينهم مم. وبين الأشكال الفنية، موضوع يطول جدا يعني. وأعتقد إنه صحيح. بس يفضل الخلاف، لأن احنا ممكن نتناقش كتير جدا في الفروق دي، وإيه اللي يجوز استخدامه في الفيلم الوثائقي وإيه اللي لا يجوز استخدامه. وهنحصل خلاف كتير، يعني نختلف كتير على المسألة دي. لكن أعتقد إن في حاجة واحدة هي اللي هتفضل موجودة، اللي هي حاجة أخلاقية مش فنية فيما يتعلق بالضبط. بالوثائق. يعني إنه لازم يبقى فيه إخلاص أخلاقي للصدق أو التعبير عن تعبير مطلق عن الموضوعية مش موجود، يعني الموضوعية المطلقة مستحيلة. ودايما صحيح. في وجهة نظر، طالما إن أنا يعني فتحت الكاميرا وحطيتها في زاوية معينة لتصوير الناس، فده اختيار. يعني مثلا بالضبط كده. بالنسبة لفيلمك، أنت أول ما قررت إن الكهرباء قطعت، فأنت مش هتأجل التصوير. مع مم. إن في الفيلم الوثائقي العادي إنه الكهرباء قطعت، طب احنا هنصور إيه بكرة بقى يا جماعة، نصور أو الصبح، مم. لأنه خلاص الكهرباء مقطوعة والدنيا ضلمة، يعني مش هنعرف نصور. لا، أنت بالضبط قررت كده. إن أنت تصور ونور الكهرباء مقطوعة. ده خلاص ده اختيار ذاتي. يعني لكن يفضل الاختيار الأخلاقي هو الإخلاص للموضوع، هو ده اللي لازم يفضل ثابت يعني. هو بالضبط انت سميت الفرق. يعني هو طبعا الفروق بيناتهم كثيره برضه يعني لكن هو فعلا الفرق الاخلاقي وفرق الاختيار، يعني في اللحظه اللي انت آه، بعدين يعني الشخص اللي قدامك هو بيسلمك حياته الحقيقيه، يعني مش ممثل او كده وانا برضه حتى مع يعني حتى في الفيلم الروائي بعتقد انه آم، السينما عبرت عبر سنين كثيره من تأليها المخرج آه، لدرجه بتاعت انه كانت في مرات اكسسيفنس بتاع يعني كانت في مبالغات حتى في سيطره المخرجين على حيوات الممثلين. لكن يعني كمان في الفيلم الوثائقي المسؤوليه اكبر بكثير، يعني انت الشخص هو نفسه، يعني هو يعني دي آه، هي فكره مرعبه. يعني انا بالنسبه لي كويس انه يعني كنت عايش في رعب دايم. بعدين حتى التعامل ما بيعرفوا صناعه الصوره كويس جدا، كويس. و والاسئله يعني هي رعب واطمئنان برضه، لانه كنت عارف ان انا بصور في ناس حيكونوا حيسالوني عن كل صغيره وكبيره. وابتدات في البدايه دي كانت مشكله، يعني كانت واحده من المشاكل بتاعه التصوير كانت انه يعني ابراهيم بالذات، يعني ابراهيم شداد بيجي دايما ورا الكاميرا بيسالني انه عن الفريم، ليه بعمل كده، ايه تتعلم ايه الفريم الزفت بتاعك ده وكده. ف فكنت حاسس انه دي برضه بشكل ما طمانينه، يعني هي تحولت للقوه بتاعت الفيلم نفسه، انه كنت يعني مع ناس بيتكلموا لغه الصوره، يعني كويس. بيعرفوها كويس، بيقدروا يخمنوا من موقع الكاميرا بس ان انا بصور في شنو او مهتم بشنو. آه فيمكن السؤال الاخلاقي بعد ذاك يعني هو ما بيخف، يعني حتى في المونتاج انت بتختار شنو. ايوه. والفرق اساسا فرق اخلاقي زي ما انت قلت، مش نرجع تاني نتكلم برضو الفرق بين الفيلم الوثائقي البحت وبين الفيلم الوثائقي الفني. احنا اتكلمنا عن مثلا السيكونس اللي
بيدور داخل قاعة العرض. خلينا نتكلم كمان عن المشاهد الصامتة في الفيلم. يعني عادة البرنامج الوثائقي الناس بتتكلم فيه طول الوقت، أو الصوت بتقول معلومة مباشرة طول الوقت. لكن إحنا هنا عندنا كاميرا بتتأمل اللاندسكيب المحيط، بتتأمل التفاصيل الصغيرة اللي داخل البيت، أو التفاصيل الصغيرة اللي موجودة في الطبيعة. الكاميرا تخرج عشان تصور قمر، أو تصور مجموعة طيور على الشجر، أو تصور بعض الناس الأطفال بيلعبوا كورة في الشارع مثلا، حاجة ملهاش علاقة بموضوع الفيلم مباشرة. هذا الاستخدام للقطات أو اللقطات البينية أو الدخيلة كان عنصر أساسي جدا في الفيلم بتاعك. صحيح. يعني ده كان قرار ان انت تستخدمها، ولا اثناء المونتاج حسيت ان انت لازم تلجأ لهذه الطريقة؟ هو ده بالظبط يعني الفرق بين احنا الفيلم اصلا اتصور في ظروف صعبه كويس. يعني في بعد كمان بتاع واقع الفيلم الوثائقي، والفرق ما بين ما نرغب فيه وما نستطيع عمله يعني. فيمكن ظروف التضييق دي بشكل ما يعني شكلت لي تحدي، يعني في انه ما حقدر اصور كثير. دائما لما تكون بتصور انت وانت بتصور في الفيلم بتكون بتخترع في راسك القصه الفيكشن اللي انت حتقوله اذا وقفوا لك التصوير. فهي حاله بتاعت ستيميوليشن دائما للخيال كويس. فيمكن دي تقوم تساعد في انه انت يعني تقلل المشاهد اللقطات المجانيه، بعكس لو كنت شغال مثلا في فيلم تقريري مثلا او وثائقي تقريري يعني. بتكون انت عاوز تعمل احتياطاتك في انه وانك تفكر بشكل بتاع كونستراكشن اصلا يعني. في جانب برضه فادني جدا هو يعني العنايه بالصوت. انا من الاول كنت عارف انه الفيلم ده ما حيكون فيه موسيقى. كنت عارف انه يعني الايقاع بتاعهم على كل بالنسبه لي الفيلم كان فيلم عودتي للسودان برضه. فلما تعود بعد فتره طويله من الغربه، الحواس الخمسه بتاعتك بتكون يعني يقولوا كيف يعني حاده اكثر. لانها بشكل ما في النوستالجيا بتخليك بتسمع احسن، بتشوف احسن. ما بعرف يعني لما تقعد بعدك بتبدا ما تسمع او تنزعج من الاصوات او كده. فمثلا في الاول ما كان عندي معدات بتاعت صوت اصلا، كنت بصور براي يعني لوحدي. يعني الاهتمام حتى بخيليه الصوت كان مهم جدا بالنسبه لي، انه الايقاع بتاع المشاهد دي كلها مرتبط جدا بالمساحات الكبيره الفارغه. يعني المكان كده فيها جانب حالم، يعني جانب حالم جميل جدا. كنت بفكر بشكل بتاع سيكونس يعني في معظم المشاهد. ما صورت كثير، في كثير من التصويرات اللي كنت بتمناها برضو ما حصلت يعني اصلا. اللقطات مثلا اللي انت اخذتها اديتها كمثال بتاعت كرة القدم. طبعا ده لانه يعني يقولوا كيف المكان متقاسم ما بين السينما المهجوره، وهي صار المكان ملك للعيبه كره القدم. Talking about trees. Eco production.